كيف ايش رايك الهدية؟ لا ما قصر، كان من واحد ما قصر، ما واحدة تاكل زق. ليش تهدي؟ لا قولي مجار، الله يعزك مجار. ايش في؟ ايوه ليش تهدي؟ فانزة ايش المشكلة؟ ايش المناسبة؟ فانزة محبة تقول الله يحرمنا ضحكتك. تقوله كاتبتها. يحرمها الحياة. ايوه بلا مغادرة. ما مغادرة يا اما. ايش في راجع ندش؟ هذه هدية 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 محب فانز. بعدين فيها حلاوة، تلقين حلاوة يا اما. في مطبخ، حطيه في مطبخ. ابغاش تاكلين من حلاوة. طيب خلنا نخلص بعدين. لا ما بداش تجربين يا رب. اوه تبى تسمع؟ لا ما انا كليت واحدة. كل يوم كلها شيء حلو. ما عاد به شيء غريب. طبقة؟ طبقة هو بس طبقة واحدة. والله مرة شكرا، الله يسعدك. خالد بلا قلة حياة. والله الله يجعلني الحادث ما ادري من هي. ترى بثك وذا حرام، كله حرام. والله العظيم ما ادري من هي يما، حلفتش بالله. ايه بالتالي الحفرة دي ما ينفع كل. ترى انا ايش اقول اجيب هدية مرسي على رقم التنسيق. خلاص طلعت قهوة عليها وطلع فوق. حرام الورد. شي وردة، جابت لي وردة. الله يسعدها. والله يا اخي الله. فتفت الورد.